الله بارك الله في أعمالكم دامكم الله حياكم الله حياكم الله حياكم الله الأستاذ حبيب हाँ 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 और नहीं इधर उधर नजर ही कुछ नहीं आ रहा कुछ नहीं होता तो बस एकदम नहीं है السلام عليكم ورحمة الله तो की कर रहे हैं पीछे फायदा है اللهم صل على سيدنا محمد هذا المكتب لهذه الجامعة ما شاء الله والله खुशी मुबारक جامعة مباركة قبل 40 ما سنة شاء الله ما شاء الله يا حبيبي هذا الشيخ يا تعال حياكم الله جزاكم الله خير نفع الله بكم الأمة نعم إن شاء الله نفع الله بكم الأمة نعم أي والله الحمد لله والله الآن الدول العربية ما يستطيع المدارس والجامعات يعني مثل بغداد الشريف وضع غير مستتب لكن أنتم تقومون بهذا الواجب وهذا تشريف من الله سلام ورحمة الله يا حبيبي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما شاء الله يا حبيبي جزاك الله حبيبي تشريف ما شاء الله الحمد لله زادكم الله من فضلك